الإخلاص كالخشوع في الصلاة، لا يمكنك إمساكه وتقييده وحصره في صلوات السر دون الجهر، بل هو تراكم لمشاعر عديدة تجمع بين النية والتوجه والصدق والتجرد، وجميع تلك المكونات زئبقية متمنعة عن التحديد والتحجيم والتأطير، نطاردها بالتجديد والمراقبة والحراسة. نحن لا نعبد الظهور والإظهار ولا الخفاء والإخفاء، بل نعبد الله رب الظهور ورب الإخفاء، ونريد وجهه والله نور السماوات والأرض. إذا ارتضى لنا طريقا وشرح صدورنا لخوضه خضناه، لأننا نعبده هو ولا نعبد الوسائل المؤدية إليه. الإخلاص وطريقة تحقيقه وتعزيزه تختلف من عام إلى آخر، فالذي يخشى ضربة شمسية يمشي تحت ظلال الجدران حتى يبلغ مأمنه، وأما الأعمال التي تحتاج نور الشمس لتنمو وتشتد فلا يجوز لها أن تختبئ. في حديثنا عن الإخلاص نحن نتعرض لعامل قلبي لا يخلي سبيلك حتى إذا اختفيت وأخفيت، فالعجب الذاتي أخطر من إعجاب الناس بك ومدحهم لك، وهو المهلكة الأشد والأعظم. ولأن تظهر للناس فيمدحوك وينقدوك فتطارد إخلاصك وتعافر عجبك، فيقتدي بك كثيرون في فعل خير ودعوة لمعروف وتأس بسنة حسنة في زمن القلة والندرة، أرجح وأعظم منفعة من الركون إلى الظل البارد. والذي يخالط الناس ويصبر على أذاهم خير ممن لا يخالط الناس ولا يصبر على أذاهم. ومن أذى الناس إعانتهم لنفسك بتغريرها وإيهامها وتضخيم ذاتها في عين نفسها وإيقاعها في فخ العجب. فأنت في زمن يختلف عن زمن الصحابة الكرام الذين بلغوا سقف الانضباط في أساسيات الدين وأصوله، فتنافسوا في تمامه ومكملاته، فكانوا يتسابقون في تفاصيل التفاصيل، بينما نحن في أمس الحاجة لإرساء الأسس والأصول وتأسيس المجتمع الصالح المسلم. وترى الناس تستحضر مواقفا معجزة ومثبطة بحسن نية لحث الناس على التحلي بالزهد، لأن فلانا التابعي عاش 40 سنة بالخبز والماء، وبالخشوع في الصلاة لأن فلانا الصحابي كانت تكتر رجله أثناء صلاته فلا ينتبه، والتحلي بالسخاء لأن فلانا رضي الله عنه وأرضاه خرج من ماله وعياله في سبيل الله. إني لست أقلل الأدب مع هؤلاء أو أقلل من معالي الأمر الذي حققوه، ولكنني أهيب بإخوتي الذين يستمعون لي الآن ألا يفسدوا ويثبطوا من حيث يريدون الإصلاح. نحن في زمن القحط، وكل بصمة ظاهرة خير عظيم علينا، لأن الخير لا يزال في أمة محمد إلى يوم الدين. في غزوة خيبر بعد محاولات كثيرة باءت بالفشل، قال رسول الأكرم: غدا أعطي الراية وقيادة الجيش رجلا يحب الله ورسوله ويحبه الله ورسوله. فاشرأبت الأعناق وتطاولت القامات واختلطت الصفوف وتعالت الأصوات، كل يريدها له، حتى قال فيها الفاروق عمر: ما أردت الإمارة ولا طلبتها إلا يوم ذاك. فكانت لعلي بن أبي طالب، وهل هي من قبيل الصدفة أنه علي الذي كان يبرز ويقف شامخا ليقول: أنا الذي سمتني أمي حيدرة، ترغام آجام وليث قسورة، على الأعادي مثل ريح صرصرة، كليث غابات كريه المنطرة، ما أحب تلك الأنا إلى الله يا رفيقي، لا يغرنك عدوك فيزين لك كتمها، في زمن تصدر فيه العلقم لا خير في عسل خالص نقي من كل شائبة يحبس في قلة. إخواني الأفاضل، اقتبست هذه الكلمات لأبين لكم أن الخير لا يزال في الأمة إلى يوم الدين، ويجب علينا أن نتبع الخير وأن نزكي أنفسنا وأن نحليها وأن نخليها، لكن أن تجعل حياتك كلها وتنغصها بأن فلان يقول أني مراء، فلان يقول أني متكبر، فلان يقول كذا، فلان يقول كذا. غفر الله للذين شككوا في الذين يتصدقون فأصبحوا يبرزون صدقاتهم، فأصبحوا يعلمون الناس بالخير الذي يفعلوه. ولقد قال الله سبحانه وتعالى: إن تبدوا الصدقات فنعما هي. إذن الملخص من كل كلام الذي قد قلته، وأتأسف جدا إخواني المستمعين
على الإطناب والإكثار في الكلام، لكنه موضوع يحتاج منا هذا، إذ أنه مشكل العصر اليوم. إخواني، اجعلوا الله ووجهه هو الغاية، ولا تلتفت لأحد. استودعكم الله، والسلام عليكم.